Voilà families، تجي لسطات وما تاكلش الشوا راه ما يمكنش. وقفنا عند واحد مول الشوا ناكلو واحد grillade اشوى لينا و après نكملو. Cheers. Voilà families، هما الشوايات كل واحد ديالو، انا هادي ديالي. ستاسيونات ديال سطات هما هادو. اول مرة غناكل في شي station ديال سطات كدير ال grillade، تجربه. ها هو وجنات موطور راه هو لهيه. Voilà families، الوجبات المفضلة في المحطات ديال اللي كتكون غادي شاد الطريق سطات. جيت سطات وما تضربش المشاوي راه ما كليتي والو. الله يحفظك اخونا العزيز. Voilà families، واحد الاتاي من هنا، بسم الله. تقول لا ميفو ما كيوثقش لكم الحياة، عندنا الدار ما دخلتوش. لا المتابعين. المتابعين كلاس قلت لك مال من بعد تقلقوا المتابعين تقلقوا. انا اول واحد كيسب الناس اللي كيتفرجوا. ما هياش. ما بين كل واحد. كانتش مع الشحن ديال الفلوس ما كاين والو. نقول هذا شي مخيم ما شاء الله. شنو اللي رانا في صوت؟ ياك. Families، واحد الكفتة كاينه هنا، يا سلام راه ما يمكنش. من المكان الاصلي ديال الذبيحة، المكان الاصلي ديال الذبائح. Oh my God. Families doggies، we back to Casablanca. رجعنا للدار البيضاء families من بعد داك ال road trip بالموتور، انا و اشرف بال X-ADV. كانت واعرة صراحة، تجربه خطيرة جدا. الكاميرا families باش تبقى شاده عليا مزيان. Voilà families، هذا هو الاول vlog من بعد le retour من road trip. ضربنا كازا، مراكش، بنقرير، سطات بنقرير. Voilà families، هذاك ال trip اللي ضربناه بموتور صراحة كان خلاني نزعم حتى انا ونقدر في اي لحظة نشري موتور، في اي لحظة. حتى غتلقاو لامي فغتسمع another road trip with the bike. Mais voilà families، هذيك اللعيبة اللي غادا تكون في حاله ما ان شاء الله خديت موتور families، غادي نبداو، غادي يولي another content، غادي يتزاد واحد ال contenu في القناة اللي هو ال off-road وال road trips، يعني بالموتور. حيت normalement غالبا انا كنصور لكم داكشي inside the city، ديما غير المدينة، street food، القص. Donc مزيانه الى تزاد ال contenu ديال الموتور غتكون مزيانه، لان الصراحة اشرف موتيفاني على الموتور. واخا انا families كيف ما كتعرفوا انا ماشي ضد الموتور، mais انا ماشي motard، يعني ما عنديش مع ال vibe ديال الموتور بزاف. انا كيعجبوني الطوموبيلات، فهمتي، وخصوصا بالاخص les voitures de course. يعني المهم عارفين، اللي متبعني في انستغرام غيكون كيشوفني كنت كنلوح تصاور هكا les forums، كنت كنمشي للطوموبيلات، فهمتي، الاخر دائما كان الى يومنا هذا كيكون شي forum ديال ما كنزقلوش. انا كيعجبوني طوموبيلات families اللي كيتسماو ال hyper car، لان كاين ال sport وال super sport وال hyper. انا ال hyper. المهم en général هذا موضوع ثاني. families، اليوم غادي يكون review على ال trip اللي درنا بالموتور، تقييم كيفاش كان، شنو المزيان فيه، واش recommandé ولا لا، انك تجربه ولا لا. انا كنشوف بانه صراحة كان زوين، واحد trip زوين بالموتور. دوك المحطات ديال التوقف كانوا واعرين، فهمتي، كتبقى في كل مرة غادي كتوقف هنايا، كتمشي عند كيبان لك village، كتدخل ليه كتلقاهم كيشويو اللحم، كتدخل دير grillade. هذه هي الحلاوة ديال السفر بالموتور، انك كتكتشف حوايج عكس الطوموبيل. الطوموبيل 90 درجه، الموتور 360، ما حابسك والو، كتشوف كل شيء. وخصوصا درناها في فصل الربيع، الناس ديال ال printemps، فهمتي، شي حاجه، وكانت الشتا صابه مزيان، عرفتي، لقينا الدنيا واعره، لقينا المغرب ديال شحال هذا، ديال 10 سنين، 12 عام اللور، كنمشيو فهمتي، على السبوله، على الكريمبوش، داك الشيء راه ما يمكنش. وقفنا في des villages غير ما صورتهمش كاملين، وهذا الشيء درنا غير كازا صويره، راه ما مشيناش كنا تغازوت اكادير، لان كنا معولين نرجعوا على ال côtière، الطريق الساحلية ديال صويره، اسفي، امسوان، ودوك كتبقى غير على الساحل. هادي ان شاء الله كنا دويت مع الدراري، نقدروا نديروها بكاغافان. هاد ال plan ديال الطريق الساحلية كتبقى عاطيها غير الاسماك والحيتان وانت كتوقف، mais هادي بغات كاغافان، مرة تبات في الكاغافان، مرة تبات في des auberges. ولقيت واحد ال website كيكريوها، mais مازال ما كونتاكتيتهمش لان دابا ما بغيتهاش، دابا باقي على شوية الحال. part 1، part 2 families، les hôtels اللي نزلنا فيهم، اللي مزيان كان هو ديال صويره بصراحه، Le Golf Resort هذاك ما يمكنش على مدينة كيفاش دايره. مدينة ما فيهاش الضوء الاحمر، اول مرة غادي نعرفها، فيها غير les ronds-points، الكور اكثر من les locaux. تخيل معايا الكور في صويره ساكنين اكثر من السكان الاصليين ديال صويره، اكثر من les locaux. هذه ما كنتش عارفها. الضوء الاحمر حتى هو معلومة جديده. علاش كيقول لك travel more to know more، سافر اكثر لتعرف اكثر. كتسد مع 8 الليل. هذه حتى كانت واحد الحاجة اللي ما لقيناش فين كناكلو. 8 كيسدوا، لان صويره جميع les snacks صافي كيبيعوا غير الحوت، ما عندهمش ال grillade، الشوايه، قرنا، مذابح، شي مسلخ، les abattoirs، ما كاينش هادشي. هادي ما كنتش عارفها حتى هي، حتى اكتشفنا انا والدري 8 صويره كتسد صافي. ما تقدر تلقى شي سناك كيبيع غير تاكوس، هادشي ما كل كاع الحوانت سادين. mais زوينه، هذا هو le charme ديالها، انها فهمتي décente، هادئه، خاويه، ما فيهاش الناس بزاف، وكتعمر غير في les festivals، festival قناوه. دابا كاين واحد festival سميتو موغا ديال ال house music، بحال انيما، بحال تومورولاند، غير هو صغيور، سميتو موغا. هذا تا هو غنديرو ليه programme ان شاء الله تنرجعوا ليه. و voilà families، هذا هو ال review ديال صويره. ال kitesurf، الناس ديال ال surf، مدينة الرياح واعره، ما يمكنش تمشي لصويره وما تعجبكش، ما يمكنش. والكور لدرجة انهم ساكنين فيها، خصوصا الا صادفتي معاها في ال festival د قناوه، impeccable، غادي تكون ضربتي عصفورين بحجر. واكتشفت انها مدينة واعرة للاستجمام، الناس اللي كتبغي دير الاستجمام، يعني الناس اللي عندها vacation، عندها congé، عندها شي لعبه وبغات دير داك ال healing، الاستجمام، يعني باش to recover، باش تجمع الطاقة عاوتاني باش تخدم، انا انصحك بصويره. voilà مراكش، مراكش families راه غنية عن التعريف، ما غنجيش نوصفها لكم انا كيفاش دايره. كتزاد كل عام، كل عام كتمشي ليها كتلقى مراكش اخرى، كيتزادوا قصر المؤتمرات. مراكش راه مدينة دوليه، راه. فهمتي؟ ماشي ما فيهاش ال constructions. فين ما كتمشي كتلقى الحفير وكتلقى، لان ديما كتجدد. واعره. القص البلدي رقم واحد، لا مجال للمنافسه. street food، كازا، كازا في ال street food رقم واحد. مراكش في البلدي، حولي مشوي، الخروف، طنجيه، كفته بالسمن، عرفتي شي لعيبات صورتهم راه ما يمكنش. c'est pour ça الناس كيبوك كيمشيو ليها، لان عندهم هاد l'avantage ديال الماكلة بلديه، ماكله marocaine traditionnelle، هما واعرين فيها. ماشي كازا. كازا عندهم street food، كتلقى كلشي، الحوت، ولكن كازا فيها les concepts، فهمتي؟ حنا اول وحدين تيخرج من عندنا les concepts، هذه باينه. اي قص كيبان لك دخل في المغرب جديد، عرف المنبع ديالو انطلق من كازا، بحال باستيتشيو، بحال بوتشي، كاع ال concepts كيخرجوا من كازا. ولكن مراكش عندها تفوق ديال البلدي، كيصرعوه. الطنجيه ما تشبعش، فهمتي؟ غير grillade الا داروها لك شوا حتى هو ما تشبعش. وعندهم داك الخروف في داك الفران ديال الضو، لا واعرين في البلدي رقم واحد. و voilà families، درنا فيها quad، درنا فيها فهمتي واحد ال balade طلعت واعره. مشينا الانيما جاردن، فيها spot. دابا مراكش الفرق بينها وبين صويره كاين ما يتشاف. والفرق عاوتاني الثاني هو ان صويره رخص، صويره very cheap، مراكش expensive. راه ما يمكنش اصاحبي، كتاكل عند اي سناك غير ماكله عادية كتحط 70 درهم، 80 درهم، ما كتعرفهاش ديالاش. عصير 30 درهم وانت طالع. ما هادشي بحال كازا، اوزود ومحلبة بوردو راك عارف، 20 درهم، avocat، fruits secs، royal 25. مراكش عصير عادي 30 درهم، في قهوة 30 درهم، في المحلبه 30 درهم. الاثمنه في مراكش دابا évoluات صراحه، قفزات ديال بصح. donc المغاربة دابا كيعانيو، الناس اللي باغا دير السياحة في مراكش، المغاربة غيعانيو. يعني هاد الاثمنه دابا غير faisable بالنسبة للاجانب والكور. صويره لا، صويره طاجين ديال الكروفيت، طاجين pile، فهمتي، crevettes pile pile، هو على شكل طاجين، حسبوه لينا ب 45 درهم. صويره باقيين فيها الاثمنه هابطة بزاف، بقى قهوة ب 12 درهم، عصير ب 15، 20 درهم، بحال ال plan ديال كازا. donc انا بالنسبة ليا next time je préfère نمشي لصويره وما نمشيش، ما نعاودش نمشي لمراكش، لان صويره فيها ال quad على البحر، فيها البحر تبحر. صويره واعره، صويره جامعه كل شيء والرخاء، واخا مدينة يعني صغيرة وحضارة يعني ماشي، mais quand même. و voilà families، هذا هو ال résumé اللي خرجنا منه من هذا ال road trip. موتور كما قلت لكم شفت فيه واحد، كيفاش غادي نقول، ça m'a beaucoup inspiré، بمعنى واحد ال vibe في السفر ما يمكنش تلقاه في الطوموبيل وما يمكنش تلقاه على رجلك، فهمتي؟ الموتور هو هكاك داير، عنده داك ال vibe ديالو كما قلت لكم 360، وكتبقى توقف وحيت الموتور في حد ذاته ادرينالين. راه ملي كتكون سايق، فهمتي، واحد الادرينالين، فهمتي، بحال مع عنصر المغامره، انت سايق وكذا وحاضي، واعر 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 واعر. ان شاء الله غادي نديرو به شي tour du Maroc، علاش لا؟ و voilà families، كان هذا هو ال review، فيديو صغير خفيف، ماشي vlog، فيديو شرحنا فيه ال road trip كيفاش كان. ال budget راه كنكون كنخليه في chaîne يوتيوب الا بغيتو تدخلوا تفرجوا. ال budget، الناس اللي متبعيني في يوتيوب، راه كنكون كن partager دائما في كل trip شحال كنخلص ال paiement، فهمتي؟ و voilà families، هادشي اللي كاين. donc بلا ما نطول عليكم في هاد ال vlog، لقيتوني دابا غادي نمشي ندير قهوة مع الدراري. الى ان نلتقي في next video، vlog جاي. كما قلت لكم دائما، ديك المرة يقدر تكون دولة اخرى، مدينة اخرى، who knows. المهم باش نخليو l'algorithme ديال يوتيوب غادي وصافي. so peace up families.